السي تاعنا يا جماعة باش نفهموا هذا السيد ماشي magicien برك. ما تقلقيش نور، ما تقلقيش. القعدة بدات تحلى مع بلال، عنده موهبة منال ما دخلش في la magie. La lame. ياكل lame. نشد النيران في يديا نفهم كلش. هذه كنت ثاني درتها انا. بالك. Bon قبل ما تبدا بالعقل. دراري صغار اللي راهم يشوفونا obligé تسيوها. Professionnel. ما تسيوهاش parce que هو professionnel ويميتريزي هادشي. هذه برك. بالك. يا يما. الله يبارك، شغلك تحس شغل اقدر في ساندويتش بانيني ياك. السوس. مسوس دوك شوية ملح هريسه. كاين غيب. لا لا، من بعد تشرب الماء معاها normal. Non ça va pas. ها؟ واخا. بلا ما. Mon Dieu. المزيكا اللي عجبتني جات سوا سوا. قول والله زيدوا لنا شوية برك باش ال lame تفوت له مليح. كيف تبلعها؟ Non. برك بدلي. ما بديت ما نقربش نابلك الاخر عليك. اصبر دقيقة، اصبر قبل ما تروح الخدعه اللي موراها. هاد ال lame بعد وين تروح؟ نحيها ça va pas. نويك بيهم فتت كاع. فتو كاع normal بدروسك. وقارن. ها؟ Bien كاع fort. وقارن. بدينا شوية. السوس. سيها معنا. تي دوقي. باقي شوية. فتتها كاع. صار عليك. يا خويا هادو سنيك الله يبارك شوية. يجروا على كلش. بصحتك. الله يسلمك خويا. بلال قبل ما نروحوا اللعبة الثالثة ولا الخدعه الثالثة، شحال عندك ملي راك تميتريزي هاد la magie؟